السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي الأعزاء، احنا اتكلمنا قبل كده في ان هو ازاي ان واجب علينا ان احنا كلنا ننقذ الرئيس مرسي ونخرجه، واتكلمنا على ان ازاي ان عودة الرئيس محمد مرسي فيها الخير للشعب المصري وفيها استرداد حقوقه مصدرة من قبل الخائن الصهيوني. واتكلمنا ما يجب على الرئيس محمد مرسي أن يفعله إن شاء الله بعد عودته رئيسا معززا مكرما، وأن يقوم بتطهير مؤسسات الدولة الفاسدة، يعني بحيث أن لا يبقى للنظام السابق، نظام السيسي ونظام مبارك، أي أثر في حياة الشعب المصري. وحتى ان في احد الاصدقاء كلمني وقال لي انت يعني عايز تلغي دستور 2012، ما تخلوش نعود به تاني، ومفيش برلمان 2012. قلت له لاني بصريح العبارة بسيط، ان مثلا لو خدنا مثال للمحكمة الدستورية العليا اللي هي أبطلت وحلت البرلمان المصري، وإن هي كانت بتستخدم من قبل المجلس العسكري وبتصدر أحكام غريبة وشاذة، حتى إن إحنا شفنا إزاي المحكمة الدستورية العليا حكمت بإن وصنافير ليست مصرية، في حين إن حتى يعني الحكومة ذات نفسها في هذه الدعوة قدمت ما يفيد بالمستندات ان تيران وصنافير مصري. فده امر، وهذا الحكم اصلا يعني حكم شاذ من الناحيه القانونيه، ولا يجوز للمحكمه الدستوريه ان تحكم هذا الحكم. واحنا عارفين ان ازاي هذه المحكمه محكمه سياسيه في المقام الاول والاخير، فدي ملهاش اصلا لازمه، وهي اصلا فاسده من اولها لاخرها. فالمفروض ان هي يتم حلها بعد عودة الرئيس محمد مرسي. احنا مش محتاجين بقى دستور يكبلنا ويكبل الرئيس مرسي، بحيث ان احنا عايزين اجراءات ثورية حاسمة بعد اسقاط الانقلاب العسكري. فدي الفكرة. احنا النهاردة هنقول كيف ننقذ الرئيس محمد مرسي، وازاي ان احنا نفكر مع بعض. طب ننقذه ازاي؟ احنا نواجب ان هو يعود، ولازم ان هو يعود، وايه الفايده من عودته، وان هو هيعمل ايه بعد ما يعود ان شاء الله. فدلوقتي ان شاء الله هنتحدث عن كيفيه انقاذ الرئيس مرسي. ده واجبنا جميعا، لان ربنا سبحانه وتعالى بيقول في القران الكريم: وقفوهم انهم مسؤولون. فكل فرد فينا، كل سائر حر، سواء رجل او امراه او شاب او شابة أو عجوز أو أي حد، سائر حر وطني، مسؤول مسؤولية أمام الله عز وجل إن هو يعيد هذا الرئيس إلى كرسي الحكم مرة أخرى، باعتباره أنه له بيعة في أعناقنا. يجب علينا أن نخلصه من هذه العصابة اللي اختطفته ظلما وعدوانا. فده لابد أن الواحد يكون له دور، كل واحد له دور مهما كان يعني صغير، لكن لابد ان هو يؤدي هذا الدور. احنا بنقول ان احنا عندنا نموذج ممكن نتحدث فيه ونتكلم فيه، نموذج الشعب الفنزويلي ساعة ما الجيش الفنزويلي عمل انقلاب على الرئيس شافيز واختطفوا. فالشعب الفنزويلي عمل ايه؟ طلع عن بكرة أبيه في الشوارع والميادين، وعطل كل حاجة، وعطل المواصلات وكل شيء، والحياة تعطلت تماما. خلال 48 ساعة استطاع الشعب الفنزويلي ان هو يعيد الرئيس، والجيش يعتذر ويدي التحية للرئيس ويرجعه تاني للحكم بعد ان قام بخطاب. ده نموذج من ضمن النماذج اللي قدامنا. احنا المفروض علينا ان احنا ندرس النماذج ديت، ندرس الثورات ازاي نجحت، ازاي الثورة الفرنسية نجحت بعد عناء طويل، ازاي الثورة الإيرانية نجحت، وثورات أخرى كثيرة نجحت. فاحنا المفروض ان احنا ندرس الثورات واسباب النجاح ايه واسباب الفشل ايه، بحيث ان احنا نتعلم من هذه التجارب الإنسانية. لأن الحكمة ضالة المؤمن
أن وجدها فهو حق الناس بها. احنا بنقول النهاردة ان احنا علينا ان احنا نتشارك جميعا ونقدم كل واحد فينا على الصفحة ومتابعينا واصدقائنا الصفحة يقدم رؤيته ازاي ان احنا ننقذ الرئيس محمد مرسي. ايه الخطوات العملية اللي احنا المفروض كثوار، وازاي نضم ناس الينا من الناس اللي هي بيقولوا عليهم حزب الكنبة او اللي هم كانوا ودلوقتي شافوا يعني الظلم والمرارة تأييده فدلوقتي بقوا ضده. ازاي ان احنا يعني نتشاور. النبي صلى الله عليه وسلم كان لما كان يهمه امر كان يجمع الناس ويقول لهم اشيروا علي ايها الناس. احنا شفنا الكلام ده في بدر، ان جمع الصحابة رضوان الله عليهم واشاروا عليه وقعد يقول لهم اشيروا علي ايها الناس، وقالوا ان احنا نحارب قريش وما نرجعش كده. فكان الاستمرار في الحرب والنصر حليف له. نفس الوضع حصل في غزوة احد، ومن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم برضو اشيروا علي ايها الناس. كان في فريقين، فريق يقول ان احنا نستنى في المدينة ما نخرجش، وفريق اخر قال لا نخرج بره المدينة ونلاقي كفار قريش بره المدينة. ورغم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان رأيه ان احنا نبقى في المدينة وضع لهم خطة، الا ان اغلبية الصحابة وخاصة الشباب منهم كان لهم رأي اخر ان احنا نخرج بره. ونزل النبي صلى الله عليه وسلم على رأي الأغلبية وطلعوا بره، وكان فيها الخير رغم الهزيمة اللي حصلت بسبب عصيان الرماة لأوامر النبي صلى الله عليه وسلم. وحصل برضو في غزوة الأحزاب النبي صلى الله عليه وسلم أما عرف بالمخابرات بتاعته عرفت إن كفار قريش وغطفان واليهود وكثير من الجزيرة العربية جمعين له 11,000 مقاتل عشان يقتلون. فجمع برضو الصحابة وقال لهم أشيروا علي أيها الناس. وسيدنا فارس سلمان الفارسي أشار بحفر الخندق وكان فيها النصر. فالمشورة اللي ربنا سبحانه وتعالى اتكلم عليها في القرآن الكريم وقال وشاورهم في الأمر وأمرهم شورى بينهم، لابد ان احنا نشير على بعض ازاي ان احنا ننقذ الرئيس مرسي. ايه الخطوات العملية اللي احنا نعملها بحيث ان احنا ننقذ الرئيس محمد مرسي، ازاي نخلصه، ازاي نحرر مصر كلها، ازاي نحرر أسرانا وحرائرنا وبناتنا المختطفات في سجون الانقلاب العسكري. احنا دورنا ان احنا نجتهد ونسعى ونجد بحيث ان ربنا سبحانه وتعالى ان شاء الله بجدنا واجتهادنا هينصرنا. لكن القعود واليأس والإحباط وان احنا ما نقدرش ودول اصلا ايه يعني ومعاهم الجيش والشرطة والمخابرات والقضاء والاعلام هنقدر على مين؟ لا، ربنا سبحانه وتعالى اتقوا الله ما استطعتم، وبيقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، وأعدوا لهم ما استطعتم. فانت عليك ان انت تعد ما استطعت، ثم ربنا سبحانه وتعالى يكللنا ان شاء الله بالنجاح، يكلل جهودنا بالنجاح. واحنا لنا في قصة سيدنا طالوت وجالوت عبرة. كان عددهم كبير جدا جدا، فضلوا يصفصفوا لحد ما بقوا 313 لحد ما واجهوهم، وكان العدد قليل جدا جدا. لكن المؤمنين الصادقين قالوا كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ربنا سبحانه وتعالى قال فهزموهم بإذن الله. وكان الموضوع جه على يعني حاجة بسيطة جدا، شاب اسمه داود يعني رمى بالمقلاع بالطوبة كده جاءت في رأس جالوت اللي هو قائدهم، وقتله سيدنا داود بحاجة بسيطة جدا مش ممكن متصورة عقلا ولا منطقا. لأن ربنا سبحانه وتعالى أيها الأحبة هو الذي يدير المعركة ما بين الحق والباطل. يعني ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيدبر، ويمكرون يمكر الله والله خير الماكرين. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. فربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيدبر وهو اللي بيدير المعركة. فاحنا نكون مطمئنين بالله عز وجل، يكون عندنا حسن ظن بالله عز وجل ان هو ناصرنا ومؤيدنا، زي ما ربنا سبحانه وتعالى بيقول في الحديث القدسي
أنا عند ظن عبدي بي فليظن عبدي ما شاء. وربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: فما ظنكم برب العالمين. فالواحد لما يظن ان ربنا سبحانه وتعالى مش هينصره، ازاي هينصره؟ لكن لما يظن ان ربنا سبحانه وتعالى مؤيده وناصره ومعزه، فربنا سبحانه وتعالى لن يخذله ابدا، لان ربنا سبحانه وتعالى بيقول: ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فاني انا يعني مستني حضراتكم ان انتوا تشيروا علينا في الصفحه بتعليقاتكم، ونكتب ازاي نخلص الرئيس محمد مرسي، ايه الافكار. ممكن واحد يطلع لنا فكره عظيمه وجليله وجميله، بحيث ان احنا لو اتكلمنا فيها ونقولها للناس بحيث الناس تطبقها ويقدروا ان هم ان شاء الله نحرر الرئيس محمد مرسي ونحرر اسرانا. فان شاء الله باذن الله تابعونا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وثوره ثوره حتى النصر، ثوره ثوره في كل شوارع مصر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.